شغلوا سو بمسادب ولا بمن توتين هلهم دنيا تأفينا لكم لقبر الآخرة سرى دع الناس جانبا واشتغل بربك والذي عليك بالله أنت لا قدتها باللبه نقر تشاغل له إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون أبزن يوسعون أفون يمي رزمو سكرات الموت الرستون يمسلموش كبر من كاسو يمسلموش نور مكتاتل سوالو أمسك الله لسانه عند الموت عن النطق بالشهادة سكرات الموت لا ملاسون يزبتها الله لا إله إلا الله نداير ومن أمسك لسانه لأجل الله ملاسون لله بلو يعز سوي سدب والأي سدب سوي كفر والأي كفر سوي مشرك نيل والزم لا الله بلو ملاسون كسو كبر يطبق سو أطلق الله لسانه عند الموت عن النطق بالشهادة إلى ابن الجوز لموت سيل شهادة عند الملاسون لكلتا مرجعك هم بوالا أنتنا بلا إله إلا الله ما موت تفلق الله هي ملاسهن أسره هاي لك ترقنا كلك سوجك سكرات لي ما يواتها مانم عالم بيجبت بالله ما يواتها كالله لنا مانم لم ينسات له حبته سلطانه بره زره من ما يتقمع ولا يا عالم دكتور تسبسبه من ما يرقل له إمام الشافعي من لانه وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء وانه يا الله مرد سفينة له قضاء أنك قدر سيمت أبهجن فضاء يتأببها له يعني كبه لزاري ودرس الله يوفقنا كهم بوالا ملاساتين لدعوة لذكر لصلاة على النبي لقرآن لعبادة لخير من الله وسأل الله يرقم يسو سقا كمبلات يسو كبر كمنكات كهاميت كنميمة كقيل وقال كما يتكم نقر زاري جمر الله ملاساتين انطهار الله يرقل قلباتين دمو يا رب قوشيشوال زاري قلبا سليم الله يستان بالموت من نفربت قلب الله يستان